40 دفتر. 40 دفتر. ابو هذا الطير انباع ب 40 دفتر، 400,000 دولار، تقريبا 400,000 دولار في بلجيكا. ابو هذا الطير، هذا الطير الوحيد منه بالوطن العربي. هذا الطير بشبابه وصل 120,000 دولار، يعني 12 دفتر وصل بشبابه. هذا الطير هو الوحيد منه بالوطن، هذا ب 900 ما شاء الله. وانباع بال 2018 انباع بمزاد العراق، انباع ب 26,000 دولار. انباع ب 26,000 دولار.